السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنشوف مع بعض ازاي نقدر نستخدم الذكاء الاصطناعي في مجال الكونستراكشن. طيب احنا عندنا تولز موجودة. الفكرة مش في التولز نفسها، الفكرة كلها الهدف بتاعك. يعني ممكن تعمل 3D موديل، بس الهدف ان انت تعمل 3D موديل ولا الهدف ان انت تعمل حاجة تكون تبني مبنى صديق للبيئة؟ يعني دلوقتي لو احنا موجودين جوه مبنى، هل لي يفرق معاك المبنى ده لما اتعمل بالاوتوكاد ولا بيم، ولا يفرق معاك ان هو معمول التصميم بتاعه صح؟ فما تخليش هدفك هو التولز او الاداة. الهدف بتاعك راحة الإنسانية. طول ما أنت شغال حاول تفكر إن أنا عايز أسيب بصمة خضراء، بصمة جميلة، حاجة ترضي ربنا عننا. فلازم يكون ده اللي في دماغك، إن احنا مش هدفنا البرنامج قد ما هدفنا إن احنا نعمل حاجة تكون مفيدة للإنسان وما تكونش مضرة. طيب التطور رهيب جدا في الذكاء الصناعي. يعني 1966 كان في ذكاء صناعي، بس يعني كان الفكرة كلها ان انت بتعمل معاه شات وتبدأ ان انت تتكلم معاه. بس لو انت انسان عادي وقاعد قدام الشات دوت، بتبدأ تدرك ان ده مش انسان، ردود فعله او الكلام بتاعه ده مش انسان. دلوقتي الذكاء الصناعي ممكن تتصل بالتليفون وتتكلم معاه صوتيا، وتقعد معاه تطلب اوردر مثلا، وما تكتشفش ان هو ده برنامج او روبوت او كذا. وبقى عندنا نماذج كتيرة جدا من الذكاء الصناعي، ومش محتاجة جهاز عملاق زي زمان. ممكن من خلال الموبايل تسطب ذكاء صناعي. تمام، زي ما شرحنا اكتر من مرة على القناة. في حاجات تولد لك صور، حاجات تولد لك فيديوهات، حاجات توجد لك بحث علمي. في ادوات كتيرة جدا معمولة بالذكاء الاصطناعي. طيب خلينا نفرق بين 3 مصطلحات: الذكاء الصناعي والتعلم الآلي ماشين ليرنينج والديب ليرنينج. الذكاء الصناعي كل دول تحت الذكاء الصناعي. هو عبارة عن ايه؟ ان البرنامج او الكمبيوتر يفكر بنفس الطريقة بتاعت الانسان، ما يبقاش عبارة عن اوامر معينة ولو لقى حاجة جديدة ما عرفش يتصرف، لا، يبقى عنده قدرة على التكيف مع اي امر جديد. جزء من الموضوع دوت هو الماشين ليرنينج. عبارة عن ايه؟ ان هي بتبدأ تتعلم من الانسان. يعني بتشوف الانسان بيعمل ايه وتبدأ انها تتعلم منه او تتعلم من الخبرات. طيب الديب ليرنينج احنا بقى بنسيبه هو ياخد الخبرة ويبدأ ان هو يكتشف الحاجات. احنا بنديله خوارزميات ويبدأ ان هو يدرب نفسه، ترين اتسيلف، اوكي، على مواقف متعدده كتيره جدا. واحنا مثلا انت ممكن تعمل تجربه مثلا في ساعه، لا هو بيعمل تجارب كتيره جدا في ثانيه، ويبدا ان هو ياخد مهارات كبيره جدا. طيب الذكاء الصناعي دلوقتي بقى عندي قدره على الرؤيه. طب ايه موضوع الرؤيه؟ ان هو يقدر في الموقع ينتبه ان في حاجات مش مطابقه للسيفتي، فيدي بيها انذار. فدي حاجه مهمه جدا. بدأ في الذكاء الصناعي يبقى عنده قدرة على ان هو مثلا تديله البي ام بي فيفكر بمنهجيه البي ام بي، ويبدا يفكر بالاسلوب بتاعه. وتقول له مثلا لو عندك موقف زي ده تقدر ان انت تتصرف فيه ازاي. عنده قدره على القراءه، ممكن نديله ملفات كتيره جدا ويبدا ان هو يقراها ويبدا ان هو يرد عليها ويبدا ان هو يفكر معانا بصوت عالي. دلوقتي ممكن تعمل روبوتك وتبدا ان انت تخلي الروبوت دوت متبرمج على حاجات معينه ويبدا ان هو يحطها، زي 3 دي برينتر مثلا. مش بتطبع موديل صغير، لا بتطبع مبنى كامل، كونكريت برينتنج. تمام، وده طبعا هتبقى ممتازه جدا ان انت تقدر تعمل 200 مبنى كلهم بنفس المواصفات ونفس الشكل ونفس كل حاجه. تمام. طيب من ضمن مثلا الحاجات اللي ممكن تشوفها مثلا في الماشين ليرنينج، الموضوع الاي سي سي، اوتوميتد كود تشيك. يبدا يفحص كود مثلا البناء ويبدا ان هو يتاكد ان الموديل دوت او المخططات دي مطابقه للكود بتاع البناء، مطابقه لكود السيفتي، مطابقه لكود، وهكذا. فدي حاجه بتوفر معاك وقت كتير قوي، بدل ما كانت بتتم بطريقه يعني بتاخد وقت. لا بقى خلاص الماشين ليرنينج موجود، وكل ما ياخد باله من الكومنتات اللي انت بتعملها ويبدا يدي نفس الكومنتات. طيب فالذكاء الصناعي في كل المراحل هتلاقيه مفيد. زي مثلا في مرحله ديزاين ممكن في حاجه اسمها تكست تو لي اوت، يعني هكتب له بس مش هيرد عليا زي شات جي بي تي، لا ده هيرد عليا بالمخطط. اقول له مثلا عايز
مخطط معماري يكون فيه عدد معين من الغرف، ويكون فيه مثلا غرفة للأولاد، غرفة للألعاب، وهكذا. يبدأ ان هو يعملها. طيب البري كونستراكشن عندنا بقى القدرة ان احنا ندرس التكلفة ونحاول ان احنا نوجد حلول نقلل فيها التكلفة. في موضوع الكونستراكشن في اوتوميتد سبميتال ورك فلو، يبدا ان هو يطلع لنا لوح شوب دروينج، ويبدا ان هو يتاكد انها مطابقه للمواصفات. اثناء التشغيل الانترنت اوف ثينجز بيبدا ان هو يكتشف المشاكل الموجوده، ويبدا ان هو يوجد لها حلول. فعندنا في الاول ان احنا عندنا هاند سكتش 3 دي موديل، دي الطريقه التقليديه، اللايت سيت اب، الريندر، كل ده عشان تبدا تطلع صوره للعميل توريها له. دلوقتي الموضوع ابسط من كده بكتير. الذكاء الصناعي زي مثلا جيميناي تبدا ان انت تديله كلام، يبدا ان هو يعمل لك الصور عاليه الجوده، تعمل لها ريندر بشكل عالي. طيب فبنلاقي السوفت وير كتير جدا، زي مثلا ميد جورني، ده من الحاجات اللي برزت في الاول خالص، تمام، ويعتبر حتى الان هو متربع على الجوده، لكن هو مكلف، ففي ناس بتجرب تولز كتيره جدا مختلفه. ده بيطلع لي صوره في ثواني بتطلع جوده عاليه، بحيث ان العميل يشوف الشكل نفسه اللي احنا عايزينه. في ريل تايم بيم انتجريشن، بيمسك موديل بيم ويعمل له ريندر بشكل عالي، زي اسكيب، زي توين موشن. فده بيديني بدل ما اوري صوره الموديل في الريفت، لا بيعملها لي بريندر بشكل عالي قوي. في دراسه للموقع من خلال مثلا اوتوديسك فورما، دي حاجه ممتازه. برضو لو انت بتشتغل على الراينو في الجراسوبر بتقدر تربطه بالاي اي. عندنا اناليسيس كتير للاستدامه زي كوف دوت تولز، دي برضو تقدر تعمل تحاليل قوية جدا. طيب بعد كده برومت تو بيم انجينير، ممكن تاخد البرومت تقول له تعمل لي فلور بلان، الابعاد بتاعته كذا وكذا، وفيها كام غرفة نوم، يبدأ ان هو يعمل لي التصميم ده 2 دي، وبعد كده يعمله لي 3 دي. تمام. فيبدأ ان هو يمسك اي موديل، ويبدأ ان هو يدرس الاخطاء اللي ممكن تحصل، زي مثلا ان حجم الغرفة مش مناسب، او هنا مثلا مش هيبقى في مكان للحركة، ويبدأ ان هو يعدل التصميم بحيث ان هو يوصل للحاجة اللي تكون مناسبة للإنسان. برضه في موضوع الانفراستراكشر، الذكاء الصناعي موجود بحيث ان هو يدرس التطورات اللي بيحصل في المشروع، ويبدأ ان هو يوجد حلول افضل، ويبقى فيه زي توأم رقمي بحيث ان هو يراقب كل حاجة ويحسن الجودة اللي بتحصل. تمام. باستخدام بقى البيم مع الذكاء الاصطناعي بنقدر ان احنا نشوف التكلفة والوقت، ونبدأ نحاول نوجد حلول انها تقلل لنا المشاكل، وتبدأ انها تعمل دراسة للتجارب اللي حصلت قبل كده، ويبدأ ان هو يوجد حلول افضل ويسهل علينا الشغل. كل ده بيبقى بيوفر الاعمال الورقية، وبيوفر الهدر اللي بيحصل. طيب احنا عندنا ممكن تكون من ضمن المشاكل ان في ورقيات كتيره جدا. مع الديب ليرنينج ممكن امسك الورقيات ديت واعمل لها اوبتيكال كاركتر ريكوجنايزيشن اللي هو الاو سي ار، ومن خلال الناشونال لانجويج بروسيسنج اللي هو الان ال بي يبدا يظهر معايا الديجيتال توين، يبقى عندي موديل فيه كل الداتا، لو عملت سيلكت عليه عنصر يبدا يجيب لي كل المعلومات اللي انا محتاجها. فزي ما احنا شايفين الطرق التقليديه كانت بتاخد وقت، الذكاء الصناعي بيندمج مع البيم، ويبدأ ان هو يدرس المشاكل اللي موجودة ويوجد لها حلول. فبنبدأ نستخدم الذكاء الصناعي في ان احنا نحلل التصميم الموجود من ناحية الرياح، من ناحية الشمس، من ناحية تكلفة الطاقة. كل الحاجات دي بنقدر نعمل لها اناليسيس بحيث ان احنا نقدر نوفر في الطاقة، ونبدأ نوجد افضل استخدامات. تمام. فالفريم ورك اللي موجود ان احنا بنبقى ندرك المشاكل اللي موجوده، نبدا نعرف العناصر الاساسيه اللي عندنا، نبدا ان احنا نختار التولز المناسبه، مش لازم نستخدم تولز كتيره، لكن نشوف افضل التولز نقدر ان احنا نستخدمها في التصميم، وبعد كده نبدا ان احنا نعمل افضل حلول لحل المشاكل اللي موجوده. ويبقى عندنا ديجيتال توين في كل المعلومات اللي موجوده، بحيث يقدر يعمل لنا المحاكاه بشكل كويس. والموديل ما عندنا بيبدا من البلاننج، كونستراكشن، اوبريشن، كل المراحل من ديت بنبدا نشوف الجنريتيف ديزاين، وبعد كده الكوست، نعرف الكوست قد ايه، كلاش ديتكشن، لحد ما نوصل ان احنا يبقى عندنا المدينه كامله سمارت انفرا ستراكشر
فيها كل الداتا اللي موجودة للمدينة كلها. فده بتبقى تديني امكانيات حلوة جدا للسيطرة على المشروع وتقليل التكلفة. طيب برضو بقى في سنسور موجود في المباني الخرسانية والإنشائية، يبدأ ان هو يبقى فيه حساس ان في مشاكل بدأت تظهر في الاستراكشر، ويبدأ ان هو يدينا تنبيه عشان نبدأ نحل المشكلة في اولها، وده بيسهل كتير الحل بتاعها. عندنا موضوع الفاسيلتي مانجمنت، السنسور بيبدأ ان هو ينبهنا للمشاكل الموجودة وافضل حلول عشان نقلل المشاكل اللي موجودة. طيب ديجيتال توين عندنا ده حللنا مشاكل كتيرة جدا، بدل ما عندنا دوكيومنتس كتيرة جدا بيبدأ ان هو يخليها كلها في صورة رقمية. ودي الفكرة من الذكاء الصناعي، ان احنا بنوجد حلول للمشاكل اللي بقالها كتير جدا معانا ومش عارفين ان احنا نحلها. اتمنى اعرف رأيكم في التعليقات، وجزاكم الله كل خير.